بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحييكم بتحية الإسلام إخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، فهذه كلمات عديدة تنبئ عن أحوال المتنبئ القادياني ميرزا غلام أحمد الهندي. جمعتها لتكونوا على بصيرة من هذه الفتنة العظيمة. أولا، بدء هذه الفتنة. هذه الفتنة القاديانية قد ظهرت في آخر القرن التاسع عشر الميلادي في الهند بعد استقرار الحكومة الإنجليزية، وإن المتنبئ القادياني بدأ في أول الأمر في إظهار الإلهامات والتحديات، حتى كتب في حاشية البراهين الأحمدية، وذلك في شهر مارس عام 1882 ميلادية، ما نصه حرفا: لقد ألهمت آنفا، أي ألهمني الله بهذا. يا أحمد بارك الله فيك. ومن الآيات ما ألهم به: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وقال أيضا: ألهمت بالرحمن علم القرآن. وأيضا: لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم ولتستبين سبيل المجرمين. ألصق هذه الآيتين. وأيضا: قل إني أمرت وأنا أول المؤمنين. وقال أيضا: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال أيضا: كل بركة من محمد صلى الله عليه وسلم، فتبارك من علم وتعلم. وقال أيضا: قل إن افتريته فعلي إجرامي. انتبهوا إخوة الكرام، فإني أملي عليكم ما قد كتبه وما قد ألهم. وقال أيضا: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله لا مبدل لكلمات الله. ظلموا إن الله على نصرهم لقدير إنا كفيناك المستهزئين. ويقول أيضا: يقولون أنى لك هذا إن هذا إلا قول البشر وأعانه عليه قوم آخرون. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. وأيضا: هيهات لما توعدون. وأيضا: أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. وقد ألهم أيضا: جاهل أو مجنون. وأيضا: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. وقد ألهم أيضا: هذا من رحمة ربك ويتم نعمته عليك ليكون آية للمؤمنين، أنت على بينة من ربك. وأيضا: فبشر وما أنت بنعمة ربك بمجنون. وقد ألهم أيضا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقد كان هذا الدجال يعلن بمثل هذه الإلهامات والتحديات في بدء أمره، ويمتنع من ادعاء النبوة في صراحة ووضوح، حتى إذا رأى أن أمره يظهر ادعى النبوة، وألف رسالة في عام 1902 سماها تحفة الندوة، ووجهها إلى أعضاء ندوة العلماء في لكنهو في الهند، وادعى فيها النبوة، وكتب فيها بالعربية ما نصها حرفا: أيها الناس عندي شهادة من الله فهل أنتم مؤمنون؟ أيها الناس عندي شهادات فهل أنتم مسلمون؟ وإن تعدوا شهادات الله لا تحصوها فاتقوا الله أيها المستعجلون. وقال أيضا في خطابه: أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. إنا نصرنا من ربنا ولا تنصرون من الله
أيها الخائنون أقتلتموني بفتواي القتل أو دعاوى رفعتموها إلى الحكام ضدي ثم لا تندمون. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. وأيضا قال في خطبته ولن تعجزوا الله أيها المحاربون. يقول في هذه الرسالة في لغة صريحة وأسلوب سافر أيضا فكما ذكرت مرارا أن هذا الكلام الذي أتلوه هو كلام الله بطريق القطع واليقين كالقرآن والتوراة، وأنا نبي ظلي وبروزي. انتبهوا إخواني الأكارم، هذه مصطلحات اخترعها ليلبس على الناس، وتجب على كل مسلم إطاعته في الأمور الدينية، ويجب على كل مسلم أن يؤمن بأني المسيح الموعود. وكل من بلغته دعوتي فلم يحكمني ولم يؤمن بأني المسيح الموعود ولم يؤمن بأن الوحي ينزل علي من الله هو مسؤول محارب في السماء وإن كان مسلما، لأنه قد رفض الأمر الذي وجب عليه قبوله في وقته. إنني لا أقتصر على قولي أن لو كنت كاذبا لهلكت، بل أضيف إلى ذلك أنني صادق كموسى وعيسى وداود ومحمد صلى الله عليه وسلم. وقد أنزل الله لتصديق آيات سماوية تربو على 10,000. وقد شهد لي القرآن وشهد لي الرسول، وقد عين الأنبياء زمان بعثتي، وذلك هو عصرنا هذا، أي العصر الذي أنا فيه، والقرآن يعين عصري، وقد شهدت لي السماء والأرض، وما من نبي إلا وقد شهد لي. ثم قال في الملفوظات الأحمدية في الجزء الرابع صفحة 142 ما ترجمته بالعربية: الكمالات المختلفة التي توجد في سائر الأنبياء إنما جمعت كلها في ذات محمد صلى الله عليه وسلم، إنما جمعت كلها في ذات محمد صلى الله عليه وسلم. والآن أعطيت أنا تلك الكمالات بطريق الظل، ولهذا سميت باسم آدم وإبراهيم وموسى ونوح وداود ويوسف وسليمان ويحيى وعيسى. كان قبل ذلك كل واحد من الأنبياء ظلا للنبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في البعض الخاص من صفاته، والآن أنا ظل له صلى الله عليه وسلم في جميع صفاته إلى آخر ما قاله لعنه الله. وبالجملة هذا المتنبئ صرح بنبوته الظلية صراحة، وأعلن باستجماعه لجميع كمالات النبوة صارخا، وحتى قال في حقه ابنه بشير أحمد في كتاب كلمة الفصل في صفحة 13 المندرجة في ريويو أوف ريلز من شهر مارس وإبريل سنة 1915 الميلادي، ما ترجمته بالعربية: ومن الظاهر أن الأنبياء الذين كانوا في الأزمة السابقة. انتبهوا يا إخوان الأكارم، أنا أتلو عليكم من كتابي كلمة الفصل لابنه بشير أحمد. يقول: ومن الظاهر أن الأنبياء الذين كانوا في الأزمة السابقة لا يلزم أن يوجد فيهم جميع الكمالات التي كانت في محمد صلى الله عليه وسلم، بل أعطى كل واحد منهم من الكمالات ما يناسب استعداده ويوازي فعله بالزيادة والنقصان. وأما المسيح الموعود يريد أباه فإنما أعطي النبوة بعدما استجمع جميع كمالات النبوة المحمدية، واستحق أن يقال له نبي ظلي. وهذه النبوة لم تؤخر قدمه عن مقامه، بل إنما قدمه إلى حد أقامه بجنب محمد صلى الله عليه وسلم. انتهى كلامه.
ثم ترقى هذا المتنبئ في ضلالته وادعى نبوة مستقلة تشريعية، وكفر من لم يؤمن بنبوته، وادعى تفوقه على سائر الأنبياء حتى على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه قد جاء في مؤلفاته ما يدل على أنه كان مقتنعا بأنه نبي مستقل صاحب شريعة وأمر ونهي. فقد ذكر في كتاب الأربعين أن النبي التشريعي هو الذي يشتمل وحيه على أمر ونهي، وإن كان هذا الأمر والنهي قد تقدما في كتاب نبي سابق، ولا يشترط لنبي صاحب الشريعة أن يأتي بأحكام جديدة. هذا المقال في كتاب حقيقة الوحي في صفحة 9. ثم يطبق ذلك على نفسه ويقول: إن وحيي يشتمل على الأمر والنهي، مثلا: ألهمت من الله قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. فإن قال قائل إن المراد بالشريعة الشريعة التي تشتمل على أحكام جديدة، انتقض هذا القول، لأن الله تعالى يقول: إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. هذا النص في كتاب الأربعين في مجلد الرابع في صفحة 6. ونسخه أيها الإخوة الأفاضل، ونسخه للجهاد الذي شرعه الله وجعله ذروة سنام الإسلام، وإلغاؤه لذلك بكل صراحة دليل على أنه كان يعتقد أنه نبي صاحب شريعة وأمر ونهي، يستطيع أن ينسخ شريعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ويستلزم ذلك أنه يدعي نفسه الشريعة المستقلة. بل أعلن هذا المتنبئ أن الروضة الإنسانية كانت لا تزال ناقصة، وقد تمت بأوراقها وأثمارها لقدومه. وكانت نتيجة دعوى النبوة المستقلة تكفير جميع من لا يؤمن بها. وقد قال في الجزء الخامس من البراهين الأحمدية: ستؤسس جماعة وينفخ الله الصور بفمه لتأييدها، وينجذب إلى هذا الصوت كل سعيد، ولا يبقى إلا الأشقياء الذين حقت عليهم الضلالة وخلقوا ليملأوا جهنم. هذا النص في كتاب البراهين الأحمدية في الجزء الخامس في صفحة 82. وقد جاء في إلهام نشره في اليوم 25 من مايو سنة 1900 ميلادية: الذي لا يتبعك ولا يدخل في بيعتك ويبقى مخالفا لك عاص لله ولرسوله وجه النبي. وبذلك تدينت الديانة القاديانية، حتى قال ابنه ميرزا بشير الدين خليفة المسيح الموعود في كتابه أين صداقت في صفحة 35: إن كل مسلم لم يدخل في بيعة المسيح الموعود سواء سمع باسمه أو لم يسمع كافر وخارج عن دائرة الإسلام. وعلى هذا الأساس لا يصاهرونهم ولا يصلون خلفهم ولا يصلون على أمواتهم. حتى إن القادياني الكبير ظفر الله خان الذي كان وزير الخارجية في باكستان لم يصلي في عهد وزارته على محمد جناح مؤسس باكستان حين توفي، لأنه لم يكن متدينا بالديانة القاديانية. إخواني الأفاضل، إلى هنا تحدثنا عن مبدأ هذه الفتنة القاديانية ودواعيها، والآن نتحدث عن النقطة الثانية، ألا وهي إلغاؤه الجهاد وتأييده للحكومة الإنجليزية. لقد هجمت أوروبا على الدول الإسلامية في القرن 19 وبسطت سلطتها على الشرق الأوسط والهند،
وكان في مقدمتها بريطانيا التي تولت كبر هذا الزحف والهجوم السياسي والمادي، واستولت على الهند ومصر، وبدأت تتسرب في الجزيرة العربية وتبذر فيها بذور الفساد. هذا وقد أصبحت مسيطرة على الهند الإسلامية، حتى صارت الدولة المسلمة الأخيرة رهينة أو أسيرة في يدها، تتصرف في المملكة الهندية المسلمة تصرف السلطان الحر. وما قنع الإنجليز على السلطة الغاصبة وتنفيذ حكومته الظالمة، بل كان الإفرنجيون رسل الفساد والإلحاد والخلاعة والإباحة، وكان هذا الاستعمار كأنه ثورة على القيم الروحانية والخلقية التي جاء بها الأنبياء ونزلت بها الصحف. وسيرة الأنبياء وخلفائهم أنهم يكونون دائما حربا على الظالمين الطاغين لا عونا لهم. فقد قال سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام: رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. ودعا على فرعون مصره: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. والله عز وجل خاطب المؤمنين بقوله: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. ولكن بالعكس من تعاليم القرآن الكريم وروح الدين الإسلامي، وبالعكس من أسوة الأنبياء والمرسلين وأصحابهم وخلفائهم، يمدح هذا المتنبئ غلام أحمد الميرزا أكبر فراعنة عصره ألا وهم الإنجليز، ويحرص على تأييد الحكومة الإنجليزية الغاشمة الظالمة، ويتملقها في أسلوب سافر حتى نسخ الجهاد وألغاه لا سيما ضد الإنجليز، ويتملقها في أسلوب سافر حتى نسخ الجهاد وألغاه لا سيما ضد من؟ ضد الإنجليز. وأتى بشريعة جديدة معظم تعاليمها إلغاء الجهاد ونسخه والتحريض على إطاعة الإنجليز، حتى قال في كتابه ترياق القلوب في صفحة 15: لقد قضيت معظم عمري في تأييد الحكومة الإنجليزية ونصرتها، وقد ألفت في منع الجهاد ووجوب طاعة أولي الأمر الإنجليز من الكتب والإعلانات والنشرات ما لو جمع بعضها إلى بعض لملأ 50 خزانة. وقد نشرت، هذا من مضمون قوله، وقد نشرت جميع هذه الكتب في البلاد العربية ومصر والشام وتركيا، وكان هدفي دائما أن يصبح المسلمون مخلصين لهذه الحكومة الإنجليزية، وتمحي من قلوبهم قصص المهدي السفاك والمسيح السفاح والأحكام التي تبعث فيهم عاطفة الجهاد وتفسد قلوب الحمقى. هذا ما قاله لعنه الله. وقال في آخر كتابه شهادة القرآن، هذا اسم كتابه، ما نصه: إن عقيدتي التي أكررها أن للإسلام جزئين، الجزء الأول إطاعة الله، والجزء الثاني إطاعة الحكومة التي بسطت الأمن وآوتنا في ظلها من الظالمين، وهي الحكومة البريطانية. ويقول في رسالة قدمها إلى نائب حاكم المقاطعة عام 1898 ميلادية: لقد ظللت منذ حداثة سني وقد ناهزت اليوم 60 أجاهد بلساني وقلمي لأصرف قلوب المسلمين إلى الإخلاص للحكومة الإنجليزية والنصح لها والعطف عليها، وألغي فكرة الجهاد التي يدين بها بعض الجهال منهم والتي تمنعهم من الإخلاص، أي جهال من المسلمين، يسميهم جهالا. لماذا؟ لأنهم يريدون حقهم.
والتي تمنعه من الإخلاص لهذه الحكومة. وأرى أن كتاباتي قد أثرت في قلوب المسلمين وأحدثت تحولا في مئات ألوفهم. وقال أيضا في موضع آخر: لقد ألفت عشرات من الكتب العربية والفارسية والأردية أثبت فيها أنه لا يحل الجهاد أصلا ضد الحكومة الإنجليزية التي أحسنت إلينا، بل بالعكس من ذلك يجب على كل مسلم أن يطيع هذه الحكومة بكل إخلاص. وقد أنفقت على طبع هذه الكتب أموالا كبيرة وأرسلتها إلى البلاد الإسلامية، وأنا عارف أن هذه الكتب قد أثرت تأثيرا عظيما في أهل هذه البلاد الهند، حاشا لله. ويقول في محل آخر: لقد نشرت 50,000 كتاب ورسالة وإعلان في هذه البلاد وفي البلاد الإسلامية تفيد أن الحكومة الإنجليزية صاحبة الفضل والمنة على المسلمين. فيجب على كل مسلم أن يطيع هذه الحكومة الإنجليزية إطاعة صادقة. وقد ألفت هذه الكتب في اللغات الأردية والفارسية وأذعتها في أقطار العالم الإسلامي حتى وصلت وذاعت في البلدين المقدسين مكة والمدينة، وفي الآستانة وبلاد الشام ومصر وأفغانستان. وكان نتيجة ذلك أن أقلع ألوف من الناس عن فكرة الجهاد التي كان من وحي العلماء الجامدين. وهذه مآثر أتباهى بها، ويعجز المسلمون في الهند أن ينافسوني فيها. انظر هذا المقال في كتاب ستارة قيصرية في تصنيف الميرزا غلام أحمد. وقال هذا المتنبئ في كتابه نور الحق بعبارة عربية ما نصه: ولا يخفى على هذه الدولة المباركة أنني من خدامها ونصحائها ودعاة خير لها من قديم، وجئناها في كل وقت بقلب صميم، وكان لأبي عندها زلفى وخطاب التحسين، ولنا لدى هذه الدولة أيدي الخدمة. ويقول هذا المتنبئ في رسالة قدمها إلى نائب حاكم المقاطعة الإنجليزي في اليوم 24 من فبراير سنة 1898 ميلادية: والمأمول من الحكومة أن تعامل هذه الأسرة التي هي من غرس الإنجليز أنفسهم ومن صنائعهم بكل حزم واحتياط وتحقيق ورعاية، وتوصي رجال حكومتها أن تعاملني وجماعتي بعطف خاص ورعاية فائقة. وقال في كتابه ترياق القلوب صفحة 310: لقد غلا بعض القساوسة والمبشرين في كتاباتهم وجاوزوا حد الاعتدال، ووقعوا في عرض رسول الله صلى الله عليه وسلم أي عرضه، وخفت على المسلمين الذين يعرفون بحماستهم وخفت على المسلمين الذين يعرفون بحماستهم الدينية أن يكون لها رد فعل عنيف وأن تثور ثائرتهم على الحكومة الإنجليزية، ورأيت من المصلحة أن أقابل هذا الاعتداء بالاعتداء حتى تهدأ ثورة المسلمين، وكان كذلك. وقال في كتابه 40: لقد ألغي الجهاد في عصر المسيح الموعود إلغاء باتا. وقال في الخطبة الإلهامية: لقد آن أن تفتح أبواب السماء، وقد عطل الجهاد في الأرض وتوقفت الحروب، كما جاء في الحديث: إن الجهاد للدين يحرم في عصر المسيح ويحرم الجهاد من هذا اليوم، وكل من يرفع السيف للدين ويقتل الكفار باسم الغزو والجهاد يكون عاصيا لله ولرسوله. انظر يا أخواني الأكارم هذه الكلمات التي قالها ورددها في كتبه العديدة، لعنه الله لعنة. ويقول في كتابه أيضا في ترياق القلوب في صفحة 332: إن الفرقة الإسلامية التي قلدني الله إمامتها وسيادتها تمتاز بأنها لا ترى الجهاد بالسيف ولا تنتظره، بل إن الفرقة المباركة لا تستحله سرا كان أو علانية، وتحرمه تحريما باتا.
وقال هذا المتنبئ: وقد أمدت هذه الحركة وهذه الفئة الحكومة الإنجليزية بخير جواسيس لمصالحها وأصدقاء أوفياء ومتطوعين متحمسين كانوا موضع ثقة الحكومة الإنجليزية، ومن خيار رجالها خدموا الحكومة الإنجليزية في الهند وخارج الهند، وبذلوا نفوسهم ودماءهم في سبيلها بسخاء، كمثل من؟ كعبد اللطيف القادياني الذي كان في أفغانستان يدعو إلى القاديانية وينكر على الجهاد، وخافت حكومة أفغانستان أن تقضي دعوته على عاطفة الجهاد وروح الحرية التي يمتاز بها الشعب الأفغاني فقتلته. كذلك الملا عبد الحليم والملا نور علي القاديانيان عثرت الحكومة الأفغانية عندهما على رسائل ووثائق تدل على أنهما وكيلان للحكومة الإنجليزية، وأنهما يريدان مؤامرة ضد الحكومة الأفغانية، وكان جزاؤهما القتل، كما صرح بذلك وزير الداخلية الأفغانستان سنة 1925 ميلادية، ونقل ذلك مجلة الفضل صحيفة القاديانية في 3 مارس عام 1925 ميلادية. وبالجملة كانت الجماعة القاديانية من أول يوم عميلة للإنجليز حريصة على خدمة مصالحهم السياسية، حتى إن المفكرين أجمعوا على أن هذه الدعوة كانت من وحي الإنجليز، وكان هذا المتنبئ وليد السياسة الإنجليزية وغرسها. ولهذا قال الدكتور محمد إقبال شاعر الشرق رحمه الله في حق هذا المتنبئ: إنه كان مريدا مخلصا للسادة الإنجليز، وإنه يعتقد أن بهاء الإسلام هو في حياة العبودية، وأن سعادة المسلمين في أن لا يزالوا محكومين أذلاء بين يدي الإنجليز، وإنه كان بعد حكومة الأجانب المستعمرين رحمة إلهية. لقد رقص ذاك الرجل حول الكنيسة ومضى لسبيله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام إخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل حديثنا عن الميرزا غلام أحمد القادياني الذي ادعى النبوة، حيث أبين لكم النقطة الثالثة، ألا وهي بذاءته وسلاطة لسانه. من المعروف لدينا أيها الإخوة الأكارم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا الفاحش ولا بالبذيء، رواهما الترمذي. ولكن هذا المتنبئ القادياني كان هجاء بذاء سليطا طويل اللسان على المعاصرين وعباد الله الصالحين. يقول في رسالته التي وجهها إلى علماء الهند وشيوخها الكبار باللغة العربية الركيكة، قال: لعب علينا كل ذي غواية، ونعق علينا كل ابن داية، محروم عن دراية، وعوى كل خليع خليع الرسن، ونبح كل كلب ولو كان كاليفن، إلى آخره. وقال في المكتوب العربي الملحق بأنجام آتهم في الصفحة 252 في حق العلماء الراسخين والمشايخ الكاملين الذين كانوا شموس الهداية واليقين، يقول مخاطبا للشيخ محمد حسين البتالوي: فمنهم شيخك الضال الكاذب نذير المبشرين، ثم الدهلوي عبد الحق رئيس المتصلفين، ثم سلطان المتكبرين الذي أضاع دينه بالكبر والتوهين، ثم الحسن الأمروهي الذي أقبل على إقبال من لبس الصفاقة وخلع الصداقة، واعتقلت أظفاره بعرضي كالذئاب، ومخلبه بثوبي كالكلاب، ونطق بكلم
لا ينطق بمثلها إلا شيطان لعين. وآخرهم الشيطان الأعمى والغول الأغوى يقال له رشيد أحمد الجنجوهي، وهو شقي كالأمروهي ومن الملعونين. هذا قوله لعنه الله من حيث يصف المشايخ الكبار في ذاك الزمن. وانظروا إلى هذا المتنبئ وإلى خرافاته في حق العلماء الربانيين الذين كانوا جبال العلم، وهكذا كانت عادته يسب ويشتم كل من لا يؤمن به، حتى قال في كتابه أين كمالات إسلام في الصفحة 547 و48 أشار إلى كتبه وكتب: تلك كتب ينظر إليها كل مسلم بعين المحبة والمودة، وينتفع من معارفها، ويقبلني ويصدق دعوتي إلا ذرية البغايا الذين ختم الله على قلوبهم فهم لا يقبلون، أي لا يقبلون دعوتي. ومن أمثلة أشعاره الهجائية في حق من لا يؤمن به حيث يقول: إن العدا صاروا خنازير الفلع ونساؤهم من دونهن الأكلب. ويقول في شعره عن الشيخ الشهير والعالم الكبير مهر علي الكولروي حيث يقول: فقلت لك الويلات يا أرض جولر، لعنت بملعون فأنت تدمر. ويقول عن الشيخ سعد الله اللهديانوي: ومن اللئام أرى رجيلا فاسقا غولا لعينا نطفة السفهاء، شكث خبيث مفسد مزور نحس يسمى السعد في الجهلاء، آذيتني خبثا فلست بصادق إن لم تمت بالخزي يا ابن بغاء. والنقطة الرابعة سبه وشتمه لسيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام وأمه الصديقة. إن سيدنا عيسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام كان من أولي العزم من الرسل، وأمه صديقة. قال الله تعالى في حقهما: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. وقال الله تعالى أيضا: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. وقال الله تعالى في حقهم أيضا: وجعلناها وابنها آية للعالمين. وقال الله تعالى: إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. وقال الله تعالى: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. وقال الله تعالى أيضا: ولنجعله آية للناس ورحمة منا. وقال الله تعالى أيضا: إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. وقال الله تعالى أيضا: ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وقال الله تعالى أيضا في حقه: وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. لكن على عكس هذه النصوص القطعية قال هذا المتنبئ إن سيدتنا مريم حملت من الزنا والعياذ بالله من قوله، ثم أجبرها أهلها على النكاح لتستر هذه القبيحة. قال في كتابه كشتانوح في الصفحة 16:
أي قال المتنبئ المزعوم: أنا أعظم المسيح ابن مريم لأني بحسب الروحانية خاتم الخلفاء في الإسلام، كما كان المسيح ابن مريم خاتم الخلفاء في الإسرائيليين، وكان ابن مريم هو المسيح الموعود في سلسلة موسى، وأنا المسيح الموعود في سلسلة محمد صلى الله عليه وسلم. بهذه المناسبة أنا أعظم من كنت سميه، ومن يقول إني لا أعظم المسيح ابن مريم هو المفسد المفتري. بل وأنا أعظم إخوته الأربعة، لأن هؤلاء الخمسة من بطن أم واحدة، وفوق ذلك إني أعظم وأقدس أختيه، لأن هؤلاء الأكابر كلهم من بطن مريم البتول. وشأن مريم أنها منعت نفسها مدة من النكاح، وبعد ذلك نكحت بسبب حملها بإجبار أكابر قومها، وكان للناس الاعتراض عليها بأنها نكحت في عين حال حملها على خلاف تعليم التوراة، ونقضت عهد تبتلها من النكاح، ووضعت أساس تعدد الأزواج، يعني مع أن يوسف النجار كان ذا زوجة واحدة قبل ذلك. ثم رضيت مريم بالنكاح معه، وكانت هي زوجته الثانية، ولكن أقول كان هذا كله بسبب الأعذار التي اتفقت في ذلك الوقت، وكانوا حينئذ أحق بالرحمة والعطوفة، لا أن يلزموا بالاعتراضات. وإخواني الأكارم قال أيضا هذا الكذاب في حق سيدنا عيسى عليه السلام استهزاء: إن أسرته كانت طاهرة مطهرة غاية التطهر، كانت الثلاث من جداته الأبوية والأموية الزواني اللاتي يكتسبن بالزنا، وهذا عيسى قد تولد من دمائهن. انظر قوله هذا في هامش ضميمة أنجام أتهم في الصفحة 7. ويقول في كتابه نور القرآن في الصفحة 12 والثانية: الاعتراض المتعلق بجدات عيسى الأبوية والأموية، هل تأملتم في الجواب عنه؟ أما نحن فقد تمللنا من التأمل، وما جاء في خيالنا الجواب الصحيح من ذلك. نعم الإله الذي كانت جداته متصفة بهذا الكمال. انتهى قوله لعنه الله. وقال في المكتوبات الأحمدية في الصفحات في 23 و24: كان من عاداته أي المسيح أنه كان أكالا، ما كان زاهدا ولا عابدا ولا متبعا للحق، كان متكبرا معجبا بنفسه مدعيا للألوهية. انتهى قوله. وقال أيضا في ضميمة أنجام أتهام في الصفحة 7: كان ميله إلى الزواني، أي عيسى عليه السلام والعياذ بالله، وصحبته معهن بسبب أنه كان بينه وبينهن مناسبة جدية، وإلا فالرجل المتقي لا يستطيع أن يمكن الزانية أن تضع يدها النجسة على رأسه وتطيب رأسه من الطيب الذي كان من كسب زناها، وتمسح رجليه بشعرها، فليفهم المتفهم من هذا طوره وعادته. انتهى قوله في هذا الكتاب أخزه الله. وقال هذا المتنبئ في حق سيدنا عيسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام: ولكن المسيح في عصره لم يكن فائقا في صدقه على سائر الصادقين، بل كان يحيى النبي أفضل منه، لأنه لا يشرب الخمر، وما سمع منه أن المرأة الفاحشة تطيب رأسه من كسبها وتمسح بدنه بشعرها، وما سمع منه أن المرأة الشابة غير المحرمة تخدمه. ولهذا سمى الله تعالى في كتابه يحيى باسم الحصور، ولم يسمي المسيح بهذا الاسم، لأن مثل هذه الوقائع كانت مانعة من تسميته باسم الحصور. انظر هذا القول في كتاب دافع البلاء في الصفحة الأخيرة.
وكنت متحيزا في أن الرجل المتملق الذليل بين يدي الإنجليز كيف يسب سيدنا عيسى عليه السلام، لأني كنت أظن أن هذا هو السبب القوي لسخط الإفرنج، فكيف يباشره هذا الذي هو مهين. ثم إني والحمد لله ظفرت على مكتوب مندرج في تأليفه ترياق القلوب في الصفحة 308 و 309 كتبه هذا المتنبئ للحكومة البريطانية في ذاك الوقت، وعنونه باقتراح العاجز إلى حضرة الحكومة العالية، فأزاح عني هذا المكتوب ما أجده. وأظهر هذا المتنبئ أن بذاءته وسبه في حق سيدنا عيسى عليه السلام تحت حكمه عملية وداعية سياسية يريد به إيراد نار غضب عامة المسلمين على الإفرنج ولا سيما على المبشرين منهم. قال هذا المتنبئ في مكتوبه هذا ما ترجمته: أنا أعترف أنه لما تشدد عن بعض القسيسين والمبشرين كلامه، وتجاوز عن حد الاعتدال مقاله، واستعمل هؤلاء المبشرون في حق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كلمات فضيحة، مثلا إنه قاطع الطريق وإنه سارق، وهنا كلمات قالها يصعب على لساني ذكرها وأستغفر الله العظيم. فخفت بعدما طلعت مثل هذه الكتب والمجلات أن المسلمين الذين هم أرباب الثورة على الإنجليز تشتعل نار قلوبه على ضد الحكومة الإنجليزية العيسائية، فعلمت أن المناسب لإطفاء هذه الشعلة ودفع هذه الثورة أن يختار في جواب هذه الطائفة التبشيرية شدة في الكلام على خلاف عيسى عليه السلام كي لا يختل الأمن في المملكة. وأفتاني ضميري أن السلوك على هذا المسلك الصعب يكفي في إطفاء نار غضب المسلمين المتوحشين، فقلت ما قلت في عيسى عليه السلام من شيء. والآن أخواني الأكارم أبين النقطة الخامسة، ألا وهي نماذج من تحريفاته للقرآن الكريم. والآن أريد أن أذكر تحريفاته التفسيرية التي تفوه بها هذا اللعين لعنه الله. أولا تفسير قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. يقول: يأتي أمثال أنبياء بني إسرائيل من كان مثيل نبي من الأنبياء سمي باسمه فيسمى مثيل موسى بموسى، ومثيل عيسى بعيسى، ولما كنت مثيل عيسى سميت باسم عيسى. وذكر في القرآن المجيد: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم، أي يا الله اجعلنا مثيلين للرسل والأنبياء. هذا القول انظروا أيها الأخ الكريم في كتاب إزالة الأوهام في الصفحة 223 الطبعة الخامسة، المؤلف الميرزا غلام أحمد. ثانيا تفسير قوله تعالى: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. يقول: هذه الآية تشير إلى أن الأمة المحمدية كلما صارت فرقا كثيرة يولد في آخر الزمن من إبراهيم، فتكون الفرقة التي تتبع إبراهيم هي الناجية، كأنه يريد أني إبراهيم والفرقة القاديانية التي تتبعني هي الناجية والعياذ بالله. ثالثا تفسير قوله تعالى: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. يقول: ينصر الله المؤمنين بظهور المسيح في قرن من القرون الآتية يكون عدده مساويا للبدر التام، يعني في القرن الرابع عشر الهجري، يظن به نفسه والعياذ بالله. هذا القول في كتاب إعجاز المسيح في الصفحة 183. رابعا تفسير قوله تعالى: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. يقول: أنا المراد بآدم والمراد بالجنة أختي. هذا القول
في كتاب ترياق القلوب في صفحة 156. خامسا تفسير قوله تعالى وله الحمد في الأولى والآخرة، حيث يقول فيه أريد في هذه الآية أحمدان، المراد بالأولى رسولنا أحمد المصطفى المجتبى صلى الله عليه وسلم، والمراد بالآخرة أحمد الذي يكون في آخر الزمان اسمه المسيح والمهدي، يظن به من؟ يظن به نفسه لعنه الله. انظروا هذا القول في كتاب إعجاز المسيح في صفحة 135. سادسا تفسير قوله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الآية، حيث يقول فيها المراد بالمسجد الأقصى المسجد الذي في قاديان. ما معنى قاديان؟ أي مسقط رأسه في الهند، مسجد المسيح الموعود يظن به نفسه لعنه الله. هذا القول في الخطبة الإلهامية في صفحة 20 و21 الطبعة الجديدة ربوة. سابعا تفسير قوله تعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، حيث يقول في هذه الآية هذه الآية في الحقيقة متعلقة بزمان هذا المسيح يظن به نفسه. هذا القول في كتاب إزالة الأوهام في صفحة 275 الطبعة الخامسة. ثامنا أيها الأحبة الكرام تفسير قوله تعالى مبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، حيث يقول فيه ليس المراد به محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل المراد به أحمد في هذه الآية، يظن به من؟ يظن به نفسه لعنه الله وأخزاه. هذا القول في كتاب إزالة الأوهام في الصفحة 275 الطبعة الخامسة. تاسعا تفسير قوله تعالى وإنا على ذهاب به لقادرون، يقول المراد به المراد بهذا القول بهذه الآية سنة 1857 ميلادية، وهذا هو زمان الميرزا غلام أحمد الذي جاء فيه هو وادعى النبوة فيه. ترون هذا القول في كتاب إزالة الأوهام في صفحة 294 الطبعة الخامسة. عاشرا جاء في الحديث إن سيدنا عيسى عليه السلام ينزل من السماء في لباس أصفر اللون، لا يراد باللباس الثوب بل المراد منه المرض. هذا القول في كتاب إزالة الأوهام في صفحة 36 الطبعة الخامسة. والآن أيها الإخوة الأكارم أيها الأحباب أبين لكم النقطة السادسة، ألا وهي نموذج من استدلالاته. النموذج الأول كتب الميرزا غلام أحمد القادياني كتابا في صداقة الإسلام، وأعلن أن هذا الكتاب يكون في 50 جزءا، واستلم ثمن 50 جزءا من المشترين قبل طباعة هذا الكتاب. فلما طبع 4 أجزاء وأرسلها إلى المشترين تغفل عن سائرها وسكت، سائرها أي الباقي. فلما طلبه المشترون بالجد فبعد 23 سنة طبع الجزء الخامس منه، وكتب في أوله أنه قد أوفى وعده السابق، هو تم وعد 50 بالجزء الخامس نفسه. لأن الفرق بين 55 انتبهوا أيها الأخوة الكرام، هذا قوله هو، يقول لأن الفرق بين 55 يكون بالصفر، والصفر لا اعتبار له، فأوفيت ما وعدت به. هذا القول ترونه في كتاب البراهين الأحمدية في الصفحة 7. النموذج الثاني كانت امرأة فاحشة تكتسب من زناها فجمعت أموالا كثيرة، ثم تابت توبة، فاستفتى أهلها من العلماء في ذلك الزمان عن هذا المال الذي اكتسبتها بزناها، فأجاب العلماء بأنه لا يجوز استعمال هذا المال وهو حرام، فطلب منهم الميرزا غلام أحمد هذا المال وتسلمه منهم. فلما اعترض المسلمون وقالوا إن مدعي النبوة لا يأكل المال الحرام،
فأجاب بأن المالك للمال في الحقيقة هو الله تعالى، والعبد نائب عنه، فإذا عصى العبد مالكه يعود المال على مالكه، فبهذا السبب لا يكون العبد وقت عصيانه مالكا لهذا المال، وإنما المالك هو الله تعالى، فليس بحرام، أي أخذ هذا المال ليس بحرام. انتهى قوله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذا القول ترونه أحبة الكرام في كتاب آينة كمالات الإسلام في صفحة 383 طبعة لاهور. والآن النقطة السابعة والمهمة، ألا وهي أن الفرقة القاديانية طائفة سياسية لها مؤامرات خفية ضد الأمة الإسلامية، حيث أوضح لكم أن هذه الطائفة المرزائية لها مؤامرات خفية ضد الدول الإسلامية. أذكر بعضا منها ليكون المستمع والشاهد على بصيرة تامة. أولا، إن الميرزا محمود بن غلام أحمد المتنبئ القادياني وخليفته أرسل عميده الخاص محمد سعيد الحيدر أبادي إلى مكة المكرمة سنة 1921 في وقت كان النزاع بين السلطان عبد العزيز بن آل سعود رحمه الله وبين شريف الهاشمي في قوة، فاسترق السمع وأخذ من المعاملات الخفية ورجع إلى الهند وأخبر الحكومة البريطانية بكل ما كان عنده من الأسرار. فماذا يعتبر هذا الرجل؟ عميلا. ثانيا، ذهب رجلان من قاديان في وفد يرأسه المصطفى الصغير، والمصطفى الصغير بروايات الثقات كان من هذه الطائفة الضالة، وكان مأمورا بقتل مصطفى كمال رئيس تركيا، وقبل أن يقتلوا رئيس تركيا أسروا وحكم هناك في تركيا بإعدام المصطفى الصغير فقتل. النموذج الثالث، إن العسكري حبيب الله شاه الذي كان أخا لزوجة الميرزا محمود الخليفة القادياني وكان دكتورا طبيبا، ذهب في الحرب العالمية الأولى إلى بغداد، ولما تسلط الإنجليز على العراق جعل أول حاكم بالعراق. وإن أخاه ولي الله زين العابدين كان رئيس الطائفة التبشيرية القاديانية في العراق. ثم بعد مدة لما اطلع فيصل ملك العراق حينذاك على مؤامراته حكم عليه بالنفي فأخرج من العراق. رابعا، إن المولوي جلال الدين شمس أرسله الخليفة القادياني ميرزا محمود إلى الشام، ولما علم رجال حركة التحرير بالشام عزائمه هموا بقتله، فأخرجته الحكومة الشامية من الشام، فذهب هو إلى فلسطين، وكان هذا حوالي سنة 1926 ميلادية، وكان يخدم الاستعمار الإنجليزي مدة من الزمن حتى رجع سنة 1931 إلى الهند. خامسا، ذهب المولوي محمد أمين القادياني سنة 1921 ميلادية جاسوسا إلى روسيا من طريق فارس، وحبس بعد دخوله في حدود روسيا، وسجن هناك مدة 2 ثم رجع إلى الهند، ثم أرسله الميرزا محمود الخليفة القادياني ثانيا مع رجل آخر كان اسمه ظهور حسين إلى روسيا مرة أخرى من طريق فارس، ولم تكن معهما جوازات سفر، فحبسا في إيران، وبعد انتهاء مدة الحبس رجع إلى وطنهما الهند. النموذج السادس، إن المولوي نعمة الله القادياني ذهب إلى أفغانستان لإيقاع الفساد هناك، فحبس وحكم عليه بالقتل ورجم، وكان ذلك سنة 1924 ميلادية. وكذلك الملا عبد الحكيم ونور علي حبسا في أفغانستان سنة 1925 فقتلا هناك ورجما. وهذا هو الوجه في أن ظفر الله خان القادياني أول وزير للخارجية في باكستان لم يذهب مرة واحدة في زمن وزارته إلى أفغانستان،
وأوقع التنافر والتقاطع بين أفغانستان وباكستان. وإلى الآن لم تستحكم العلاقات الدولية بين هاتين الدولتين بفساد وزير الخارجية القادياني. سابعا، النموذج السابع، الحكومة الإنجليزية في الهند بعثت ولي الله زين العابدين الذي ذكرته آنفا في ضمن المؤامرة الثالثة إلى الدولة العثمانية، فتقرب إلى جمال باشا غاية التقرب حتى جعله جمال باشا أستاذا في جامعة القدس. وكان ذاك سنة 1917 ميلادية. ولما دخلت الأفواج الإنجليزية في دمشق الشام، ذهب ولي الله المذكور والتحق بتلك الأفواج وأوقد نار الحرب بين العرب وحكومة تركيا ونفخها حتى اشتعلت. ثم هرب إلى قاديان الهند وجعله رئيس القاديانية الميرزا محمود ناظرا للأمور العامة في قاديان. ولا يخفى عليكم أن الطائفة الميرزائية الطاغية لم ترضى عن تأسيس باكستان حتى خطب الميرزا محمود قبله ب3 أشهر، أي قبل قيام باكستان، وقال في خطبته: نحن لا نرضى على تقسيم الهند طوعا، ويمكن أن نعترفه كرها، أي الاعتراف بالحكومة الباكستانية كرها، نعترف بها كرها. والآن هذه الطائفة تريد أن تقسم باكستان الحبيبة على حسب الأقاليم الموجودة في باكستان، فيسمى إقليم الحدود الشمالية الغربية باسم بختونستان، والثاني بلوجستان، والثالث السند، والرابع بنجاب. وبعده يريدون التغلب على إقليم بنجاب حتى تجد الطائفة السبيل إلى قاديان مركزها في الهند. وبالجملة أن هذه الطائفة ليست طائفة متدينة بدين، بل لبست رداء التدين بدين الإسلام، وهي في حركة سريعة سياسية تعمل لأوروبا وأمريكا، وهي عميلة للمستعمرين أعاذنا الله من فتنهم، وأعاذ جميع المسلمين في بلادهم من تلبيسهم ومكرهم، نسأل الله العافية. وإن هذه الطائفة مثيلة للطائفة الصهيونية، ولها علاقة قوية مع يهود إسرائيل، وفي إسرائيل مركزهم التبشيري وهو مركز الفتنة، ويرمون من هذا المركز نبلهم في قلوب إخواننا العرب. صانهم الله العزيز. اللهم دمر هذه الفتنة وأهلها، واحفظنا وجميع المسلمين منها يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وبالجملة حركة هذه المجموعة صارت سببا لاجتماع العلماء على تضليل القاديانيين وتكفيرهم، حتى أصدرت مراكز الفتوى أحكاما صريحة بكفرهم وارتدادهم. قرار البرلمان الباكستاني. أيها الإخوة الأفاضل، نقدم إليكم القرار الصادر من البرلمان الباكستاني الصادر في 21 سبتمبر عام 1974 ميلادية. إن البرلمان الباكستاني درس موضوع القاديانية، وبعد قراءة الوثائق والمستندات بإمعان وسماع الشهود بما فيهم رؤساء الجمعية الأحمدية في ربوة والجماعة الأحمدية في لاهور، أجمع البرلمان على إصدار التوصيات، وإليكم موجزها. أولا، أي شخص يجاهر عمليا أو دعائيا ضد مفهوم ختم النبوة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم فإنه يعرض نفسه للعقوبة المنصوص عليها في هذا الفصل. ثانيا، أي شخص لا يؤمن إيمانا قاطعا بختم النبوة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم كآخر الأنبياء، أو يدعي النبوة بأي شكل كان بعد محمد صلى الله عليه وسلم، أو يعترف بمن يدعي النبوة أو الإصلاح الديني، فهو غير مسلم أمام الدستور والقانون. رسالة دينية هامة إلى الحكومات الإسلامية وإلى العلماء والمفكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين،
وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد عبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدين بالنصيحة، فقال: الدين النصيحة. وجعل النصيحة أيضا لأئمة المسلمين وحكام الأمة الإسلامية مما يقتضيه هذا الدين. وبناء على ذلك وبضوء هذه النصيحة، يرى مجلس تحفظ ختم النبوة العالمي من الواجب أن يلفت أنظار الحكومات الإسلامية في العالم إلى مسألة دينية هامة، ألا وهي المسألة القاديانية. إن الجماعة القاديانية الذين يسمون أنفسهم بالأحمديين أو الجماعة الأحمدية تنتسب إلى المتنبئ الميرزا غلام أحمد القادياني. ولد في قرية القاديان في محافظة غورداسبور إقليم بنجاب في الهند. إن هذا الرجل ميرزا غلام أحمد القادياني كان في بداية أمره بدأ بالمناظرات مع أصحاب الأديان الأخرى دفاعا عن الإسلام، وبذلك اكتسب حبا في قلوب المسلمين وميلهم إلى شخصيته. عند ذلك بدأ يدعي بدعاوى مختلفة مندرجا من الأدنى إلى الأعلى. ففي سنة 1884 ميلادية ادعى أنه مجدد القرن الرابع عشر، وفي سنة 1891 ميلادية ادعى أنه ألهم أن عيسى عليه السلام قد توفى، وأنه أي الميرزا هو المسيح الموعود الذي جاء ذكره في الكتاب والسنة. وفي سنة 1892 ميلادية ادعى أن المسيح والمهدي اسمان لشخص واحد، وبناء على ذلك أنه المسيح وأنه المهدي. وفي سنة 1901 ادعى أنه نبي، لأن المسيح الموعود الذي ولد ذكره في صحيح مسلم يكون نبيا. وادعى في رسالته إزالة الخطأ المؤلفة باللغة الأردية أنه نفسه محمد رسول الله، والعياذ بالله من ذلك. وبالجملة أنه جعل نفسه مصداقا للنبوة الجديدة، وأنه محمد رسول الله بعث مرة ثانية يظن به نفسه. وإن هذا المتنبئ علم أمته العقائد التالية التي يعتقدونها. العقيدة الأولى: يعتقد القاديانيون أن محمد رسول الله بعث مرة ثانية في صورة ميرزا غلام أحمد القادياني، وأنه مصداق للآية الكريمة: محمد رسول الله والذين معه، الآية. هذا القول في كتاب إزالة الخطأ في الصفحة 3. العقيدة الثانية: إن القاديانيين يعتقدون أن الميرزا غلام أحمد القادياني منزلته واسمه وشأنه ومنصبه هي نفس منزلة محمد صلى الله عليه وسلم، وشأنه واسمه ومنصبه. هذا القول في صحيفة الفضل في التاريخ 16 سبتمبر عام 1925، وقادياني مذهب في كتاب قادياني مذهب صفحة 275. العقيدة الثالثة: إنهم يعتقدون أن ميرزا غلام أحمد القادياني نبي ورسول إلى القرن الرابع عشر إلى جميع الناس، ويجب الإيمان به كما يجب الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم، والعياذ بالله. هذا القول في كتاب تذكرة في الصفحة 26. العقيدة الرابعة: يعتقد القاديانيون أن الميرزا غلام أحمد القادياني خاتم الأنبياء. أستغفر الله من قولهم. هذا في مجلة الفضل في الصادرة في شهر سبتمبر تاريخ 26 عام 1915 ميلادي. العقيدة الخامسة: إنهم يرون أن عرش ميرزا غلام أحمد القادياني في السماء أعلى من جميع العروش في السماء. هذا القول في كتاب حقيقة الوحي في صفحة 89. العقيدة السادسة: إن القاديانيين يعتقدون أن إسلام عصر محمد صلى الله عليه وسلم كان مثل هلال أول الشهر، أي لا نور له، والعياذ بالله. وإن إسلام عصر
ميرزا غلام أحمد القادياني اكتمل مثل القمر ليلة البدر منور لماع. هذا قول في الخطبة الإلهامية في صفحة 183. العقيدة السابعة: إنهم يعتقدون أن روحانية ميرزا غلام أحمد القادياني أقوى وأكمل وأشد من روحانية سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، والعياذ بالله من قوله. هذا القول في الخطبة الإلهامية في صفحة 181. العقيدة الثامنة أيها الأحبة: يعتقد القاديانيون أن مدار النجاة في هذا العصر ليس في اتباع محمد صلى الله عليه وسلم فحسب، بل مداره في اتباع ميرزا غلام أحمد القادياني، والعياذ بالله. هذا القول في كتاب الأربعين صفحة 704. العقيدة التاسعة: يرى القاديانيون أن من لم يتبع الميرزا فهو عاص لله ورسوله وجهنمي، والعياذ بالله من قوله. هذا القول في نشرة معيار الأخيار من عام 1900 ميلادية في شهر مايو تاريخ 25. العقيدة العاشرة أيها الإخوان: القاديانيون يعتقدون أن من لم يؤمن بالميرزا غلام أحمد القادياني ولو لم يسمع باسم الميرزا فهو كافر، أي أنه إذا لم يبلغ اسمه فهو كافر وخارج عن دائرة الإسلام، والعياذ بالله من قولهم. هذا القول ترونه في مرآة الصداقة في الصفحة 35. هذه أيها الأحبة عدة نماذج من مئات عقائد القاديانية الكفرية والمضللة التي ذكرناها لكم. وبناء على هذه العقائد الكفرية أصدر علماء الإسلام في الشرق والغرب من عهد الميرزا القادياني إلى يومنا هذا بالاتفاق أن المتنبئ الميرزا غلام أحمد القادياني وأتباعه كفار ومرتدون وزنادقة. وإضافة إلى ذلك طالبت رابطة العالم الإسلامي، وهي أكبر منظمة في العالم الإسلامي باجتماعها المنعقد في مكة المكرمة في ربيع الأول عام 1394 الموافق إبريل عام 1974 ميلادية، طالبت جميع الحكومات الإسلامية أن تضع الحظر على الحركة القاديانية في بلادها، وأن تراقب تحركاتها دائما. كما أن مجمع الفقه الإسلامي في اجتماعه المنعقد في عام 1985 بجدة أصدر حكما بكفر القاديانية وزندقتها. وأن المؤتمر الإسلامي الأول المنعقد في مدينة كراتشي في يوليو عام 1978 أصدر قرارا ضد القاديانية. والمتنبئ الميرزا القادياني أيضا اعترف بنفسه أن علماء الإسلام جميعا يرون القاديانيين مرتدين يجب قتلهم، فإنه يقول مخاطبا أمته في نشرته: هل تظنون أن تنجحوا من هجوم الأشرار إذا سكنتم في ظل حكومة الروم أو إذا بنيتم بيوتكم في مكة والمدينة؟ كلا ثم كلا، بل تقطعون تقطيعا بالسيف. وقد سمعتم أن الأمير حبيب الله خان حاكم أفغانستان كيف رجم الشيخ عبد اللطيف الذي كان زعيما مشهورا ومعززا في كابل، وكان مريدوه يقرب من 50,000 لأنه دخل في جماعتي، وما كانت جريمته إلا أنه تأثر بتعليمي وخالف الجهاد. فهل تتوقعون أن تتمتعوا برغد العيش على ظل السلاطين المسلمين؟ بل إنكم تستحقون القتل حسب فتاوى علماء الإسلام. إن هؤلاء المسلمين الذين هم ضد الفرقة الأحمدية قد سمعتم فتاوى علمائهم، أي أنكم تستحقون القتل والكلب أحق بالرحمة منكم، وإن جميع فتاوى بنجاب والهند بل فتاوى الدول الإسلامية هي أنكم تستحقون القتل، وأن قتلكم ونهب أموالكم ونكاح نسائكم جبرا وإهانة أمواتكم ومنع دفنهم في قبور المسلمين كل ذلك ليس جائز فحسب، بل هو عمل يستوجب الأجر والثواب.
هذا القول في مجموعة الاشتهارات في المجلد الثالث. إن فتاوى علماء الإسلام وما كتبه الميرزا المتنبئ نفسه كل ذلك يدل على أن القاديانية فرقة مستقلة ليس لها أي صلة بالإسلام. عندما استقلت باكستان انتقل عدد كبير للقاديانيين وزعمائهم من قاديان في الهند إلى باكستان، واشتروا سرا قطعة أرض في إقليم بنجاب قدرها 1000 هكتار، وأنشأوا فيها مدينة قاديانية خالصة سموها ربوة، وجعلوها مركزا لهم، وجعلوها دولة داخل دولة عمليا. واستولى القاديانيون على المناصب الأساسية في الجمهورية الإسلامية الباكستانية، وكان وزير خارجية لباكستان الشودري ظفر الله خان القادياني، فاستغل هذا المنصب وبدأ بالدعوة للقاديانية وملأ السفارات الباكستانية بالقاديانيين، هكذا يستولوا على المناصب داخل البلاد وخارجها، ودبروا مؤامرة لتضليل المسلمين وردهم عن الإسلام. فقام علماء الإسلام والمسلمين بواجبهم نحو هذا الدين الحنيف، فنبهوا المسلمين على حركات القاديانية المضللة. وفي سنة 1953 ميلادية قام المسلمون بالحركة العامة ضد القاديانية، وطالبوا الحكومة الباكستانية باعتبار القاديانية أقلية غير إسلامية، غير أن الحكام القاديانيين قضوا على هذه الحركة وقتلوا 10,000 مسلم وأهرقوا دماءهم، ولكن المسلمين استمرت مطالبتهم بالحكومة الباكستانية باعتبار القاديانيين أقلية غير مسلمة، فاضطرت الحكومة الباكستانية إلى اعتبارهم أقلية غير مسلمة، فأصدر البرلمان الباكستاني قرارا في 1974 في شهر سبتمبر التاريخ 7 أن المتنبئ الميرزا غلام أحمد القادياني وأتباعه أقلية غير مسلمة، والحمد لله على ذلك. ولما كانت الفرقة القاديانية تكفر الأمة الإسلامية وتظهر نفسها مسلمة وتنشر أفكارها وعقائدها الباطلة باسم الإسلام، فمع هذا القرار التاريخي بقيت الحاجة إلى منع القاديانيين عن استعمال الشعائر الإسلامية، فاستمرت جهود المسلمين في هذا الصدد، حتى أصدر الرئيس السابق لباكستان الجنرال محمد ضياء الحق حكما رئيسيا منع فيه الفرقة القاديانية عن أن يظهروا أنفسهم مسلمين، وأن ينشروا دينهم باسم الإسلام، وأن يستعملوا شعائر المسلمين الإسلامية. وكان ذلك لابد منه بديهيا ومنطقيا، لأنه فيه حفاظ على شخصية المسلمين الإسلامية، وإزالة للاشتباه الذي أوجده القاديانيون. ولكن زعيم القاديانيين الحالي الميرزا طاهر القادياني أنشأ مركزا قاديانيا قريبا من لندن وسماه إسلام أباد، وبدأ بالدعايات المضللة ضد باكستان بأن باكستان سلبت حرية القاديانيين الدينية وقضت على حقوقهم الإنسانية. وبناء على هذه الدعايات الكاذبة بدأ الإعلام الغربي وأعداء الإسلام بالدعايات ضد باكستان والإساءة إليها، مع أن ذلك يخالف الحقيقة. فالفرقة القاديانية بإيمانها بالمتنبئ الجديد وبالوحي الجديد صارت تحمل دينا جديدا، وتعتبر المسلمين جميعا في العالم كفارا لعدم إيمانهم بالميرزا غلام أحمد القادياني، فليس لها حق أن تستعمل نفسها اسم الإسلام والشعائر الإسلامية، لأن ذلك يورث الاشتباه ويجرح شخصية المسلمين الإسلامية. وإضافة إلى ذلك نرى من المناسب أيضا أن نذكر حركات الجماعة القاديانية نحيط بها الحكومات الإسلامية علما. أولا أن الفرقة القاديانية تقوم بالدعايات المعادية ضد حكومة باكستان وضد الجماعات الدينية، ويساندها الإعلام الغربي واللوبي الغربي. ثانيا أن الفرقة القاديانية استأجرت
قناة للقمر الصناعي، وبدأت تنشر عقائدها وأفكارها الباطلة باسم الإسلام وبصورة المسلمين في العالم كله، مما يسبب خطرا لانتشار الضلال بين الشباب المسلمين الذين هم بعيدون عن تعاليم الإسلام وللأسف. ثالثا، أن عالم الطبيعة المشهور الدكتور عبد السلام القادياني يسعى بتعاون من بعض الدول الإسلامية لعقد مؤتمر عالمي للطبيعة للدول المسلمة ودول عدم الانحياز، وليس الغرض منه إلا السيطرة على جهود العالم الإسلامي في ميدان علم الطبيعة والوصول إلى المفاعل الذرية لباكستان. رابعا، أنهم يأمرون الشباب المسلمين المتواجدين في الدول الغربية العاطلين عن العمل بملء الاستمارات القاديانية، ثم يقدمونهم القاديانيون المظلومين اللاجئين السياسيين، وهذا العمل يجري بنظام. خامسا، أنهم ينشرون ترجمة القرآن المحرفة في اللغات المختلفة والنشرات القاديانية في العالم على نطاق واسع، ولما كانت هذه التراجم والنشرات تقدم باسم الإسلام كان ذلك سببا لضلال أولئك المسلمين الذين لا يعرفون عن حقيقة القاديانية، فلا بد من التحركات العملية لإنقاذ هؤلاء من الضلال، لإنقاذ هؤلاء من هذا الضلال. وبناء على ذلك لا بد من اتخاذ الخطوات التالية. أولا، على جميع الحكومات الإسلامية أن تصدر قرارا باعتبار القاديانية أقلية غير مسلمة وأن تضع عليها الخطر في بلادها. ثانيا، أن القاديانيين لهم صلات ودية بإسرائيل والقوى المعادية للإسلام، وأن أعضاء هذه المنظمة القاديانية يتجسسون على المسلمين وينقلون أسرارهم إلى أعدائهم، لذلك يجب على الحكومات الإسلامية أن يكونوا على حذر من القاديانيين. ثالثا، أن الدكتور عبد السلام القادياني يحمل غيظا في قلبه يريد أن يخدع الحكام المسلمين بإشغاله بالمؤتمر الإسلامي للطبيعة ويقضي على قوتهم النووية، فيجب على الحكام المسلمين أن يبتعدوا عن تحركات الدكتور عبد السلام القادياني وألا يشاركوه في مشورتهم. رابعا، على الدول الإسلامية أن تبلغ المؤسسات الدولية أن القاديانيين ليست لهم أي صلة بالمسلمين ولا يمكن قبولهم في دولة إسلامية من حيث أنهم مسلمين. إذن يجب على المؤسسات الدولية أيضا ألا تسمح للقاديانيين أن يعلقوا بطاقات الإسلام على أنفسهم. خامسا، على جميع علماء الإسلام وأصحاب الفكر أن يكشفوا أمام المسلمين العقائد القاديانية الباطلة لإنقاذهم من الارتداد القادياني، ونرجو من الحكومات الإسلامية أن تحس بمسؤولياتها الدينية ولا تقصر في أداء واجبها باتخاذ خطوات لازمة ضدهم. وإن كنتم تحتاجون إلى أي تفصيل أو معلومات أو تعاون فنرجو الاتصال بالعناوين التالية، وإن مراكز ختم النبوة لمستعدة للخدمة في كل وقت. هذا، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا.